الكمادات من الوسائل العلاجيه المهمه جدا واللي بتفرق معانا في العلاج بعد اصابات كتير زي الكدمات او مزق العضلات او بعد العمليات. لكن للاسف في ناس كتير بيستخدموها بشكل غلط، يعني بدل ما يعمل نوع كمادات يقلل معاه الورم ويقلل الوجع ويقلل الالتهابات، بيعمل كمادات تانية تزود معاه المشكله دي وتكبر معاه الدنيا. او بالعكس، بدل ما يعمل كمادات تقلل معاه الشد العضلي، لا بيعمل كمادات تزود معاه الشد العضلي اكتر. فالنهارده ان شاء الله هتكلم عن الكمادات بشكل مفصل، هتكلم عن انواع الكمادات المختلفه، هتكلم امتى تستخدم الكمادات البارده وامتى تستخدم الكمادات السخنه، مده الاستخدام، طريقه الاستخدام المثلى كمان ان شاء الله. وقبل ما نبدا فيديو النهارده، احب ابارك لكل السعوديين على فوزهم النهارده، على فوز المنتخب السعودي على الارجنتين في كاس العالم. الف مبروك ليكم، لان عارف ان اخواتنا كتير جدا بيتابعونا من السعوديه، فالف مبروك ليكم، حقيقي شرفتونا ورفعتوا راسنا كلنا، بالتوفيق في المباريات الجايه ان شاء الله. يلا بينا. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. زي ما قلنا ان الكمادات مهمه جدا في العلاج، وفعلا بتفرق معانا كتير جدا في بعد الاصابات، نوع الكمادات اللي هتستخدمها بتفرق في العلاج كتير جدا. فتعالوا نبدا بالكمادات البارده او كمادات التلج وازاي تستخدمها وكل التفاصيل عنها ان شاء الله. بنستخدم الكمادات البارده او كمادات التلج بعد الاصابه مباشره، يعني اي اصابه تحصل لك، اتخبطت، كدمه، مزق، وقعت، اي نوع اصابه حصلت لك، هتستخدم كمادات بارده او هتستخدم تلج من 3 ل5 ايام. يعني اول 3 او 5 ايام مهمين جدا ان انت تستخدم معاهم كمادات التلج، مش كمادات سخنه، لا هنستخدم التلج معاهم. من 3 ل5 ايام بعد الاصابه هنستخدم التلج. تمام. التلج مع الرباط الضاغط، مع انك ترفع الجزء المصاب ده اعلى مستوى القلب، هيقللوا الورم الموجود، هيقللوا الالتهابات اللي موجوده، وهيقللوا الالم اللي موجود كمان، وهيفرقوا معاك كتير جدا ان شاء الله. وكمان بنستخدم الكمادات البارده او التلج بعد العمليات، لانها بتساعد ان الالم يقل بشكل ملحوظ، وبتقلل الورم والالتهابات كمان. بنستخدم كمادات التلج كمان في مرحله الريكفري ستيج او مرحله الاستشفاء، اللي هي يعني انت لعبت دلوقتي ماتش وعملت مجهود، او مشيت فتره كبيره جدا وركبتك او رجلك وجعتك، او يعني عملت مجهود شغال مثلا وروحت وجسمك متكسر او تعبان وعايز تعمل حاجه تعمل استشفاء العضلات ده، بنستخدم فيها كمادات التلج. بتفرق معانا كتير جدا. ومن اهم مميزات كمادات التلج انها كمان مش هتخليك تلجأ للادويه المسكنه للالام، يعني انت هتبعد خالص عن الادويه دي، وهتبعد عن مضاعفاتها واعراضها الجانبيه، وهتقلل الالم معاك ان شاء الله. بالنسبه لمصادر الكمادات البارده، فاسهل حاجه تعملها وهي انك تجيب مكعبات تلج وتحطها في فوطه او فانيلا او في كيس مثلا، وتعمل بيها مساج على الجزء المصاب. تمام. او اناء او طبق كبير او برميل وتحط فيه تلج وتقعد فيه، يعمل لك استشفاء للجسم كله. في لعيبه كتير جدا بتعمل حوار البرميل ده، ويجيبوا ويحطوا فيه تلج ويقعدوا فيه بعد الماتشات. تمام. او ممكن تجيب يعني هوت وكولد باك زي دي كده من الصيدليه، كويسه جدا برضه، هتحطها في التلاجة. تمام. هتحطها في الفريزر بتاعك لحد ما تتلج خالص، وبتطلعها وتحطها على الجزء المصاب، وممكن تحطها وتربطها كمان برباط ضاغط على الجزء المصاب. تمام. دي كده كل مصادر كمادات التلج. افضل وقت الاستخدام للكمادات البارده هو من 10 دقايق لربع ساعه. تمام. وافضل طريقه استخدام انك بتحط اي عازل، تمام، تحط اي عازل على ايدك مثلا او على الجزء المصاب، وبتعمل بيها مساج. بتعمل بيها مساج من 10 دقايق لربع ساعه كل ساعتين، يعني ممكن تعملها 3 4 مرات في اليوم، مفيش اي مشكله، هتبقى كويسه جدا معاك في الفتره الاولى بعد الاصابه. كده نبقى قلنا كل حاجه عن الكمادات البارده، وننتقل للكمادات الساخنه واللي لا تقل اهميه عن الكمادات البارده، واللي ليها استخداماتها اللي مهمه جدا واللي بتفرق معانا كتير جدا، وخاصه مع تيبس المفاصل ومع الشد العضلي، لانها بتقلل حمض اللاكتيك اسيد اللي موجود مع الشد العضلي، فبتقلل الشد العضلي، التيبس المفاصل مع الناس اللي بتبقى عامله كبيره او قسط او مثبته المفصل بقالها فتره والحركه فيه صعبه جدا. فبرضو الكمادات الساخنه بتفرق معانا كتير بعد العمليات، بعد فتره لما خلاص عايزين نجيب المدى الحركي بتاعك وعايزين نبدا نحرك، بتفرق معانا جدا الكمادات الساخنه. الناس اللي عندهم الم في ظهرهم، سواء الم في الرقبه او في نص الظهر او اسفل الظهر، الكمادات السخنه مهمه جدا، واكتر حاجه بتريح الشد العضلي ده وبتقلل الوجع اللي موجود في الظهر. ده غير انها بتنشط
الدوره الدمويه في الجزء المصاب. تمام. والدوره الدمويه او الدم اللي بيوصل ده بيبقى فيه خلايا دم حمراء، دي بتغذي المنطقه، خلايا دم بيضاء بتدافع عن المنطقه وبتقتل الميكروبات. فيعني الدم انه يوصل للمنطقه بيفرق معانا كتير جدا، فهي بتنشط الدوره الدمويه في المنطقه دي، فبتساعد على سرعه الالتئام في الموجوده. يعني انت دلوقتي حصل لك كدمه واتخبطت في ايدك، تمام، وحطيت تلج من 3 ل 5 ايام، بعد ما تحط التلج من 3 ل 5 ايام وخلاص مفيش ورم، ويعني الجلد بقى لونه طبيعي خلاص، بس الحركه مثلا مضايقاك شويه، ما بتتحرك، بيبقى فيه يعني بتتحرك بصعوبه، بنبدا بقى ساعتها نعمل كمادات ساخنه. الكمادات الساخنه بتجيب المدى الحركي كامل، بتنشط الدوره الدمويه في المنطقه دي، وزي ما قلنا بتقلل حمض اللاكتيك اسيد اللي موجود. بالنسبه لمصادر الكمادات السخنه، وده اكتر سؤال بتساله كتير جدا، نعمل كمادات بايه؟ فبرده ما فيش اكتر من مصادر الكمادات الميه السخنه. يعني ممكن قربه تملاها ميه سخنه، ما فيش اي مشكله، فوطه تحط عليها ميه سخنه وتحطها على الجزء المصاب. لو جبت الباك دي ممكن تحطها برده، تحط عليها ميه سخنه وتحطها على الجزء المصاب. ممكن تشتري فوطه حراريه زي دي، وانا شخصيا يعني مش شاريها ليا لانها بتفرق جدا، وخصوصا لو عندك الم مزمن وخصوصا في الظهر. الفوطه دي بتحطها في فيشه، تمام، وبتطلع السخونه. ميزتها في ايه؟ ميزتها انك بتتحكم في درجه السخونه دي، تعليها توطيها تقللها، بتتحكم في التايم بتاعها كمان، يعني فيها تايمر ممكن تحدد الوقت اللي تشتغل فيه. فكويسه جدا، كويسه جدا، وانا شخصيا برشحها انك تجيبها عندك في البيت لو عندك الم مزمن كتير. تمام. وبرده الوقت للكمادات السخنه من 10 دقائق لربع ساعه عشان تحقق افضل فاعليه. وكده برده نبقى قلنا كل حاجه عن الكمادات السخنه، وقلنا كده الاستخدام بتاع دي والاستخدام بتاع دي وطريقه الاستخدام وايه مصادر الاستخدام. فاتمنى يكون الفيديو فادك ووصل لك المعلومه دي. كده يكون فيديو النهارده خلص. ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل الناس، وتشترك في القناه عن طريق انك تضغط على صورتي هنا بحيث يوصل لك كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي على خير. السلام عليكم.